انا طلعت بكامل ارادتي، طلعت بكامل ارادتي وبراي، وما في اي حاجة اسمها انا مخطوفه. طلعت جا زول اتقدم بيتنا، وحسيت انه هو الانسان المناسب عشان يكون شريك حياتي واكمل معاه حياتي، واهلي رفضوا. شفت في الانسان ده كل طموحاتي واحلامي، وطلعت معاه واتزوجنا، عقدنا بواسطة المحكمة الشرعية ورسلنا القسايم لاهلي، بس هم شافوا انه الزواج ده ما ماشي. بحب اقول لكل زول شايف انه زواج البكرة من غير ولي امرها لا يجوز او غير صحيح، احب اقول له احنا كمسلمين عندنا 4 مذاهب متفق عليها، ومن ضمن المذاهب دي مذهب ابو حنفي، وبناء على مذهب ابو حنفي وإن الزواج ده ماشي، واستنادا على حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم: الأيم أحق بنفسها من وليها، وكما قال تعالى: فلا جناح عليكم فيما فعلن بأنفسهم بالمعروف. صدق تعالى، سورة البقرة الآية 134. وأنا ما شايفة عيب أو حاجة غلط إنه واحدة تختار الإنسان اللي عاوزة تكمل معاه حياتها، ما شايفة كده، ولا شايفة نفسي أول واحدة ولا آخر واحدة أعمل كده، وشايفة إنه ده حق من حقوق شنو؟ شايفة إنه ده حق من حقوق أي واحدة فينا كمرأة إنها تدافع عن حقها للنهاية. وبناشد أنا كمان الشعب السوداني، وبناشد كل مرأة سودانية بصفتي أمينة مرأة، إنه أي واحدة ما تتنازل من حقوقها، ومن حقك تختاري شريك حياتك، من حقك تختاري أي حاجة بتخصك. حتى في ديننا الإسلامي الدين قال النساء شقائق الرجال، ما قال النساء تحت الرجال. شقائقهم في شنو؟ نفس الحقوق اللي لهم لينا، هم يختاروا شركاء حياتهم ونحن نختار كمان شريك حياتنا. ده شيء كفر لنا الدين الإسلامي، وكفر لنا كمان المجتمع الإنساني. وبما إن البلد بقت مدنية وكفرت الحريات الشخصية، إذا كان صحيح فأنا من حقي أن أختار شريك حياتي بغض النظر عن رضا أهلي أو رفضهم، لأنه كل شيء نصيب من رب العالمين. وشكرا. وأنا ما مخطوبة، بحب أعيد وأكرر.